يمسجن زايد سلام تعنا هبل ليز خوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات حصرت زيناتات حيزة قريبة لهون مكتتالكم يعدم بيرو كوميونيكيشن تجراين حزب أورومو انكو عن بعال إرشا بصحكم يلوم بيرو إرشا بحزب أورومو زغبر ناي مسجانا أركن يغريتان بعال مخانو دحر مجلاس حزبن من محدارن تجراي اتبعال فللياتن صل ان زغننلو أب ملا هاجر سلام زعسللون صنوع مسارات زنبرلون أوان كخون سناي تمنيتو جالسون أب مفرعينة حرشا كل تشحن عصرت شوعتن كل تشحن عصرت شمونتن آمة مرت وردا راما عد أربعة بزراتي كابستشفنا لعلي عصرت هكتار تحرس مريت لعلي كل تميتن 4 كونتال مرتن مركبة تسويت كم زجبر أتحبابري بيت صحفة زفر كتبا توردا أيت لؤل أبادي أفليتهم حرستاي رهوا قبر مريم نباريت وردا راما عد 4 أبيا حدش عديام حرشاو مريتا بزرعة مشلا بمزرعن قبو كنكن بمقبارن كونتات الزرعتا أب صبق عبيت كمزلون كاب حدث امد حرشا مريتا لعل 10 كونتال مركبة تسويت كم تقبر قليزام 554 هكتار مريت بكلاستر مشلا كم استشفن الزقلصا بعلت مويا حرشات ابيا حدش عدي ويزرو صقي اسغي اتي بكلاستر مشلا اتا ابيا استشفن زراتي اب صبو برك عبيت كم زلو غليصن تكال جبار سناي سيستر مولو مسفن بحوار مس أفريقيا مستفالة تكال جبار سناي بمتحببار فرق مليون زقمت نوت تمرتي حجيزهم نتيجة تجبر حجز زمسجنو تمهارون ولدن بفلاي أبهز أناتنا ديتاتن تخرج كجبر كم زقباء تلابيهم تي حجز عليه فرق مليون برزود نشوعات 220 شوعات تمهارو تمزابلتي درزن دفتر نحد حد كم استوهابه مسراتي تتكال جبار السناي سيستر مولو مسفن جليسام اتحبابري تمزابلت معراب تجراي كلاستر مقله ايت ستيفانوس جبر كريستوس اتحجز ان 500 سوسان تمهارو كاب سودانن 100 سوسان شوعاتن تمزابلتي استفلاليو كبابتات معراب تجراي زركبوم كم استعدل جليسوم وان تمرت بمخانو حصوص حجز كجبر سبهافتن قدسات وجناتن حجز كجبرو ايت ستيفانوس صويعم كم صبصب تسفاي تحدثن بسنكير حقت كالاي بركي بيت مرتين قلاتو عنزلو تمهارو طابيا مرقحيا اب قربوم نكسرح لهم زكالهم حجز كم زبركتو اب كتما مقله زنبارنتهم بعل هافتي تولادي وردا غانتا افشوم جليصوم نتمهارو ملو قدماي بركي بيت مرتي مرقحيا كلتشح دفترن 800 سكربيتون عديقوم دغف كم زغبرو نباري كتما مقله تولادي وردا غانتا افشوم طابيا مرقحيا بعل هافتي ايت تادس صقاي جليصوم تمهارون ولد تمهارون بتستجبر لهم حاجز بمسجان بسنة مقبارو من تمرتومن بلوصات كخونو كم زصعرو تزاريبهم بعل هفتي ايت تادس صقاي قصال عامتون تمساسال دغف كم زغبرو قال بمتاو اتابي تمرتي ناب كالاي بركي نكتعب دما مزملكتهم اكلات تواليدهم كم زسرحو غليصوم توم بعل هفتي بسنكي ورر تعاني زنبره بيت تمرتي لعلي 360 شح بر وصا بمقبار وسن كفالو كم زصقن وز حبر دمار رئيس ممهر ملو قدما بركي بيت تمرت مرغحيا ممر حاغوس يمانن ام حدار طابيا مرغحيا ايت قبر مريم قبر مدنن يوم توكاليت بيت صحفه تمرت وردا غانتا فشوم ويزرو املس تقلاي اب 50 كلتن ابيات تمرت تاوردا لعلي 14 شح تمهارو تمزغيبوم يمهارو كم زلو بمغلاز صريت تمرتن مرغاز سب هافتي مس منغستي تواديدوم كسرحو صويعن كم صبصاب مسارحتنا مكياس تافرن اب مودات ادما بحصير ناب زحزنايو حصير زينا نابو كسكركم حماس ببريزيدنت امريكا دونالد ترامب زقرب امام السلام غازا اونتاو ملسي غبر ملسيبوم تعطو جوجل زعقتهم كلهم اسرائيلاويان كفتحن اب كالوت غدات بعل 20 نطبطات امام دما كميايت حتيتهم حماس نت امام كساب سنبت انت زي تقبلوا معات كوردو مخانون
እስራኤል ስጋታን ምእላይ ኣብ ትገብሮ ወፍሪ ኣሜሪካ ኢዳ ከምትእቱን ኣጠንቂቖም ዝነበሩ ትራምፕ ድሕሪ ኣውንታዊ ምላሽ ሃማስ እስራኤል ኣብ ጋዛ ትገብሮ ደብዳበ ብቕልጡፍ ደው ክተብሎ ጸዊዖም ሃገራት ዓረብን ቱርክን ሃማስ ነቲ እማመ ብኣውንታ ክቕበሎ ጸቕጢ ክገብራ ጸኒሐን እየን እቲ እማመ ኩሎም ጅሆዝ ተተሓዙ ኣብ ውሽጢ 72 ሰዓታት ክልቀቑን ብምላሹ ድማ እስራኤል ኣሲራቶም ዘላ ኣማይቲ ፍልስጤማውያን ክትፈትሕን ስለ ዝጠልብ ጅሆዝ ተተሓዙ ንሃማስ ቀንዲ መደራደሪ ስለ ዝኾነ ሃማስ ኣይቕበሎን ዝብል ስጋት ጸኒሑ ሃማስ ብህይወት ዘለውን ዘየለውን ንኹሎም ጅሆ ሒዝዎም ዘሎ ክፈትሕን እስራኤል ድማ ካብ ጋዛ ሙሉእ ብምሉእ ክትወፅን ከም ዝተስማዕምዑ ገሊጹ ንጋዛ ከም መሓደር ዝጸንሐ ዕጡቅ ጉጅለ ስልጣኑ ካብ ፖለቲካዊ ውግና ናጻ ዝኾኑ ክኢላታት ንፍልስጤም ረኪቡ ከም ዝወፅእ ሓቢሩ ኣብ ካልኦት ጉዳያት ናይቲ 20 ነጥብታት እማመ ትራምፕ እቲ ሓደ ምፍታሕ ብረት ሃማስ ዝብል ኮይኑ እቲ ጉጅለ ኣብ ሃገራዊ መድረኽ ፍልስጤማውያን ክዝትየሉ ምዃኑን ሙሉእ ሓላፍነት ወሲዱ ኣበርክቶ ከም ዝገብርን ቃልኣት እዮም ትራምፕ ንኣውንታዊ ምላሽ ሃማስ ብሓጎስ ከም ዝተቐበሎን እቲ ፍልስጤማዊ ጉጅለ ንነባር ሰላም ድልው እዩ ዝብል እምነት ከም ዘለዎምን ኣብ ሶሻል ትሩዝ ጽሒፎም ንቢቢሲ ጸሪሑ ወያንተ ብዙነ ከም ዘዋረዱ زغبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زيناتات زيوم نيروم سلت مكتالكم كبرت يهبلنا حزينا بمساحتي زايد تسفايك ملسوكم باي وجن تصبوتو مني